الجو دفى، صار ربيع هون بالمانيا، يعني درجه الحرارة شي 14. فاتح الشباك انا، بلا يمين في واحد بالشارع صار له ساعتين عم بجري، على فرد ور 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 ور، عم بسمع طلطيش حكي وهو عم بيحكي مع رفيقه على التليفون، حسه جاي من نص الشام، من نص الشام، من الإمارية. يا معلم شو احكي لك؟ لا احكي لك. حياة الغوالي يا محمد وحياة الميمة ما عم يعطونا الإقامة. لك يابي، لك يا معلم صار لك 8 شهور، لك عم حاكيك وضع مزري يا زلمة. ماني مزعوج بنوب، ولو في ينزل على الشام اليوم والبكرة. ليك شو بدي اقول لك، انا مضطر سكر الخط هلا، شنو في واحد فوق اسمه عمر حلبي شل عرضنا على السناب شات يا زلمة، شنو بده يندفس. بحكي انا شامي معدل، مو انه مسخرة، اعوذ بالله، بحبكن انا شنو، شايف كيف؟ بس يا اخي ممطوطة يا استاذ، ما هيك عم تعطي على الشام ولهجتها مطمطة. اذا في شي قلي شنو انا عقلي جوزتين بخرج، شايف كيف؟ والله اتشو الله يخرب ديارك الفرفلتي، ايش بك يا؟ عم بنكت انا ورفيقي الشامي يا محمد، ايش بك انت دحشت حالك؟ فت مثل الكرية. ما تجيب سيرة الشام على لسانك، شنو انا بقصة؟ يخرب ديارك بقصة يا بتقصة، طيب بربك تقصة، انا اروح قلبي القص تقصة، طيب يخرب ديارك وليه؟ شو عم تتمقلس ولا؟ وحياة اللي حط السما فوقك يا شام، بدي ارسل لك اياه وتحشب بانفك للسانك يعني. ماش تقسم علينا يخرب ديارك، شو عم تعلق؟ بكره مستنيك بحمص ولاك. مسافة بيني وبينك بالنص بحمص. ابو ارتين شلونك يو؟ بدي سوزوكي مرتب بين تحت ايديك لانه بكره رايح على حمص، علقانة بيني بين واحد شامي، مثل ما عم بحكي معه. ابو عبدو جماز جماز بابا ما تجحشي انت، ابو عبدو فورا بجحش، يخرب ديارك يا ابو عبدو. نحن كله حلب شام اخوة بابا، ما بيصير هذا حكي، ايش بك يو؟ ارتين تجحيشة ترفيسة اولاد صغار اولاد كبار انا ما بعرف. جحش هو بالاول وكبر راسه مع الحلبية كني ما بيعرفنا لسه طاول. ابو قاسم مرحبا، معك ابو ارتين هون من حلب، احسن مكنسان بتبيع دولاب، انت بتعرفيني بابا ما هيك؟ انا بعت له مرة دولاب على الشام، بلا طلع مبعوج. معناتها ابو قاسم بابا مالك نصيب بدولاب، خيرها بغيرها. المهم هذا ابو عبدو الحلبي مجحش بده يجي بكره يشوفك بحمص، فانت وابو عبدو عيب تقتلوا مشان لهجه ما لهجه. حبيبي شوف لهجتي انا ما احلاها، ما بتمسخر عليكم عيب. انا بدي تقول كلمة اخير، اذا انت وابو عبدو ما تصلحتي بكره انا بدي اروح على ارمينيا اضب اغراضه وارجع ابيع دولاب هونيك، فهمتي بابا؟ اشو لك عين عمك، اشو هالحكي؟ لك ادلب الخضراء كلها مع ابو عبدو، بس ما قلت لي ابو قاسم حليوه شي؟ الله لا يوفقك على الخبرية، الله يمنترك على الخبرية، يعني بكره حلب والشام علقانين بحمص؟ ايه ايه رح روح بكره دغري على الدكان وضلني متدقمق هنيك تشوف العلقة، عاد انت الحقني. وك يا حبلتا يا حلب والشام، وك راحت علاي وعلى الدكان. قيمة تقول قي قي مش اللي بين شام وحلب؟ عكلنا انت اجي بكره وتقراضيا. شو يا ابو عبدو جاهز؟ اصحاب المخرز اصحاب. سلام يا ابو قاسم، 100 سلامة روحي. بعدين اشو مخرز؟ انا جاي معي شمشاي. شو هاي شمشاي لك يا ابي؟ شو هاي؟ ربك بدينك بعد ما شفت كل الشباب طيبة مجموعين، يا جماعة حلوة، قبل لسه تقدر معي لك روحي. اشبك روحة اشبك؟ هات بوست صلحة هات. مقبولة منك ابو عبدو، مقبولة. كرمال هالعضوات معدلة هدول رح نفضل اليوم لك يا ابي. لك لسه بقول لي عضوات، لك روحي مالنا بباب الحارة، مالنا بباب الحارة، فهم فهم. هدول اسمهم شباب طيبة، شباب كويسة، بس ما عضوات. ابو عبدو حبيبي ما تكون يا ابو عبدو، حاجتنا كتير على ابوك على الموديل ابو عبدو، بوسيه بقى فرتيه يا ابو عبدو فرتيه، حاجتنا كتير بابا. خلص ابو ارتين روحي امرك، اسف حقك علي. هات ابو قاسم، هات بوسي، هات جرى وجهك، هات بوسي. احلى بوسه لابو عبدو، صافي اللبن لك يا ابي. اشو عين عمك، نحن ما بيطلع عنا بوسه يعني؟ روحي لا هي البوسه مشان صلحه بيني وبينه. لك صحيح ابو قاسم، عصير صافي يا لبن، انت ايش جبت لها معك من الشام لك روحي؟ ايوه هلا ليك انا كان بدي اجيب لك برازه شامية مرتبه، شايف كيف؟ بس محل كان مسكر والله. محل مسكر قلت لي روحي ولا يهمك، انا حاسب حسابي بصراحة، جايب طنجره قد الجحش، لحمه بكرز على كيفك، بتكفي 12 بغل، باذن الله بنقوم شبعانين. معي دولاب. بابا ما طلع فيني هيك، ما تكون هالمرة دولاب مضمون ان شاء الله، اصلي. يا مال الشام.